بسم الله الرحمن الرحيم. يا من يكف بأس الكفار وكيدهم ويوهنها ويردها ويصرفها عن المؤمنين، صل وسلم وبارك وأنعم وتحنن وترحم منك ومن ملائكتك ومنا ما دمت تدافع عن الذين آمنوا على من قلت في حقه، وإذ يمكر بك الذين كفروا ليثبتوك أو يقتلوك أو يخرجوك، ويمكرون ويمكر الله والله خير الماكرين. وقلت ولا تك في ضيق مما يمكرون، تكيد لنا ببركته على الكفار واليهود والنصارى والمنافقين والظالمين، وتكف عنا بأسهم وأيديهم وكيدهم ومكرهم، وتردها وتصرفها عنا وتوهنها، وتمكر لنا لا علينا، وتحفظنا وتعصمنا، وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته وأهل بيته وإخوانه من النبيين ومن في أمته وأممهم والملائكة وعلينا جميعا يا قادر يا قهار.